صباح الخير صبايا، واهلا وسهلا فيكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. انتم عم تشوفوا فيديو اليوم. اليوم ترويقتنا كتير مميزة، مناقيش عالصاج. واول شيء اكيد رح ننخل الطحين. وهلا ام محمد بدها تحضر لنا هي العجينة. كم كيلو ما شاء الله هلا يا ام 6 محمد؟ كيلو طحين، بدنا نحط لهم معلقه خميره او معلقه وشوي خميره، وبدنا نحط اثنين كبار ملح. وهلا بدنا اكيد نحط المي فاتره. مي فاتره. يلا رح احط لك هن انا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يعطيك العافية يا أم محمد. الله يعافيك حبيبي. ما شاء الله هلا عم تعجن العجينة. وهلا بدنا نضلنا نعجن العجينة لحتى تتماسك مع بعضها. ما شاء الله ما شاء الله، ما تقولوا الكمية كبيرة، ما شاء الله العيلة هون خز العين. وهلا صبايا بعد ما شاء الله خلصت العجينة، هلا عم تقطع ام محمد عم تقطعهم هيك دوائر صغيرة وعم بتحطهم، شو اسمه هيدا يا ام محمد؟ على الميزر. على الميزر حتى يرتاحوا بالجاط. ما شاء الله. وبس يرتاحوا. وهلا هون بنلتهم بالطحين وعلى الصدر. ام محمد شو رايك بالشغل؟ عم العافية. الله يعافيك. الله يعطيكم العافية. ام محمد هون هي القصة كلها بالعجين. حبيبه قلبي حبيبتي. هلا ان شاء الله حندوقكم اطيب مناقيش. يلا ام محمد بشرفك شو رايك بهالصفه؟ ما شاء الله يعطيك العافية يا ام محمد، حبيبتي بتجنن. الله يعافيك يا. وهي صبايا الكمية اللي طلعت معنا العجين، هلا بدنا نريحها تقريبا شي ساعة. نحط لها نايلو على الوجه. وهلا صبايا حضرنا الحشوات، هون معنا بندورة ولبنة، وهون معنا جبنه، وهون عاملين بطاطا وقوارمه، وهون عندنا اللحمة بعجين. وهيدا العجين ما شاء الله صار جاهز. وهون حضرنا الموقدة. الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية ما شاء الله. يلا تفضلي، هيدا احلى فنجان قهوة. شكرا شكرا. وهاي الترويقتنا يا صبايا لليوم صارت جاهزة. شو رأيكم يا صبايا بهالترويقة؟ سلم بياتك. أهلا وسهلا. بتشهي. والفيديو لليوم خلص. إذا عجبكم ما تنسونا بال like والاشتراك وال comment، وشكرا كتير.